بصراحة المكان رائع جدا، صوت العصافير كفاية خلينا نقول. يسعد اوقاتكم حبايب القلب من وين ما كنتوا بتشوفونا، واهلا وسهلا فيكم فيديو جديد. طبعا اليوم انا موجود بالطرف الاسيوي مشان اعرفكم على اماكن جديده واماكن ممكن تزوروها خلال زيارتكم لاسطنبول. وانا حاليا موجود في مكان اسمه بايكوز كرواسو. هاي الحديقه الاكثر من رائعه الجميله جدا، الموجود فيها كميه كبيره من العصافير اللي صوتها ما شاء الله يعني. بالاضافه كمان لموجود فيها كافيه بعد شوي راح نروح نفطر فيه، جدا رائع واسعاره معقوله، بالاضافه كمان للمنظر الخلاب الموجود في هذا الكافيه. عموما مشان ما اطول عليكم في البدايه، لا تنسى الاشتراك بالقناه، تعمل لايك للفيديو، تنشر الفيديو في كل مكان. خلونا نبدا. والبدايه راح تكون مع الافطار التركي التقليدي الاكثر من رائع زي ما انتم شايفين بيطلع معاكم في الشاشه، يعني اشي فخم. ويا ابو فهد، ابو فهد يسعد صباحك. يلا ابو فهد، الله يسعد قلبك، متابعينك على راسي. طبعا الفطور تركي تقليدي من مجاميعه، راح احكي لكم السعر في النهايه. بصراحه المكان رائع جدا، صوت العصافير كفايه خلينا نقول. راح نفطر ان شاء الله وبعدها نكمل جوله بالحديقه ونسمعكم صوت العصافير. للامانه المكان واو، يعني يستحق الزياره من الباب الاول. لو انت بتفكر تبعد عن الزحمه في وسط اسطنبول وتروح للطرف الاسيوي، فهذا المكان ممتاز جدا. نفطر ونكمل بعدها باقي الحديقه. بالنسبه للافطار اللي افطرناه قبل شوي، موجود في مكان اسمه دير روبا. بصراحه الافطار سعره معقول جدا لشخصين، 110 ليرات شامل الافطار وشامل كمان الشاي. والافضل من هيك انه صوت العصافير وانت عم تفطر رائع جدا، بالاضافه للنافوره المائيه اللي على جنبي الطاولات اللي بتفطر عليها، فرائع جدا ومعقول. وممكن تفطر في هذا المكان لو حبيت تبعد عن وسط المدينه زي ما حكيت في البدايه. من الاشياء الجميله اللي راح تعملها بهاي الحديقه انك تتمشى مع هاي الاصوات الاكثر من رائعه، ما شاء الله يعني عن جد. بتنبسط راحه نفسيه، ما في ضغوطات، ما في اي توتر في هذا المكان. تمشي هيك. طبعا الحديقه جايه على مرتفع، هاي مشكله بسيطه صراحه، ولكن الناس بتحب تتمشى مش غلط. جميل جميل. بذكرني هاي الأصوات في حديقة بلغراد كنا صورنا فيها سابقا، يعني راجعوا الفيديوهات اللي موجودة بالوصف. ما شاء الله، راحة نفسية والله، راحة نفسية وهدوء أكثر من رائع في هذا المكان. طبعا عشان تيجي هذا المكان وتكون ريلاكسنج لازم تيجي بصحبة حدا حبيب على قلبك. أبو فهد قول لي رأيك بهذا المكان. والله المكان يشرح النفس، هدوء، سكينة، صوت الطبيعة اللي هو العصافير والحيوانات والهاي اللي موجودة، ما شاء الله. طبعا الهواء الطيب رائع، والوجه الحلو. الله يسعد قلبك حبيبي ابو فهد. الخضرة والماء والوجه الحسن كلها متوفرة. اذكركم برضه قناة ابو فهد للناس المهتمة جدا بالاقامة والمعيشة في اسطنبول، بالوصف. كل اللي عليك تروح لقناته وتقول له انا من طرف صدام. وشكرا كثير لاكثر من 200 شخص راحوا من خلالي لابو فهد، وبدنا المزيد. أنا طبعا الأب الروحي مال قناتي هو صدام. على راسي حبيبي أبو فهد، الله يسعدك. محتاجين منكم دعم. أكيد أكيد. من الأماكن الجميلة كمان اللي ممكن تقعد فيها والكافيهات الرائعة الموجودة جنب قلعة أناضول حصار. مكان خلينا نقول مخفي في اسطنبول، مش كتير ناس بتعرفه،
جاي زي نهر هيك متفرع من مضيق البسفور، موجود على جنبيه مجموعة من الكافيهات، بالإضافة كمان ل خلينا نقول مارينا بسيطة، موجود عدد من اليخوت، يعني ممكن تاخذ كم صورة على فطور هيك جميل في هذا المكان. بصراحة ما بعرف الأسعار إذا غالية أو رخيصة، ولكن دائما بنقول أي شيء عليه إطلالة بيكون غالي، ولكن ممكن تزوروا هذا المكان، تتصوروا، تجلسوا حتى كافيه تشربوا شاي، شيء مش لازم فطور يعني، ولكن جميل جدا. والمكان اللي اجينا فيه حاليا واللي اسمه اناضولو كوا، هذا المكان خلينا نقول قرية قديمة جدا من اقدم قرى اسطنبول الاسيوية، والمكان مليء بمطاعم السمك بالاضافة للاطلالة الاكثر من رائعة. يعني خلال زيارتك لقلعة يوروس، هذا المكان بيبعد 3 دقائق بالسيارة عن قلعة يوروس، ولكن جميل بما فيه الكفاية. يعني راح تستمتع بالناس هون، بطريقة ترتيب الطاولات والمطاعم، يعني الألوان خرافية خلينا نحكي، فأنت راح تستمتع جدا خلال زيارتك للمكان. طلعوا المطاعم، يعني عن جد أنا جدا مبسوط بهذا المكان الآن. ولحظة لحظة لحظة لحظة، هذا المكان فكرني بقرية تشيشمة في أزمير، نفس الترتيب والسيستم تبع قرية تشيشمة اللي على البحر برضه في أزمير، كنا زرناها وفعلا نفس الطاولات، نفس مطاعم السمك، نفس الترتيب، كأنك في أزمير بالضبط، ولكن في اسطنبول على مضيق البسفور. طلعوا الإطلالة هاي، شوف البيوت الملونة هاي جميلة جدا. بالنسبة للأسعار في هذا المكان تحديدا السمك، يعني أنا شايف أنه أرخص من أماكن كثير في اسطنبول الأوروبية، زي مثلا المطاعم الموجودة تحت الجسر، هذا المكان أرخص من هذيك المطاعم فعليا. يعني هون الشوبرا هاي السمكة الواحدة ب 40 ليرة، في المطاعم اللي تحت الجسر 90 ليرة الواحدة، متخيلين؟ فلا الأسعار أظن أنه في متناول الجميع، وممكن تيجي تقعد هون. اللي لاحظته بهذا المكان أنه أسعار الهدايا والتحف والاكسسوار اللي ممكن تاخذه لحدا ارخص من اماكن كثير في اسطنبول، ارخص من جراند بازار مثلا، تمام، وارخص من كثير اماكن مره ثانيه راح احكي في اسطنبول، تحديدا اسطنبول الاوروبيه. لكن هون عن جد دخلت محل هدايا توقعت ان الاقيه غالي جدا، لقيت اسعاره معقوله وفي متناول الجميع. فممكن خلال زيارتكم برضه لهي القريه انكم تتجولوا على اماكن بيع الاشياء اليدويه تحديدا، تلاقي شغلات كثير عاملينها يدويا وبيبيعوها، فهذا الاشي حلو كمان. من الشغلات اللي بتشتهر فيها القريه اللي احنا موجودين فيها حاليا هي الحنفيه اللي وراي، وهي الحنفيه بترجع بالعمر لاكثر من 200 سنه. يعني خلال زيارتك للمكان لازم تشرب من المي اللي بتنزل من هاي الحنفيه اللي وراي، عن جد رائعه جدا، تمام. هاي شغلات ممكن تفاصيل ما حدا يوصل لها خلال تواجده في اسطنبول، ولكن تستحق الزيارة. عشان توصل لهي القرية بإمكانك توصل من أي مكان بالطرف الأوروبي، سواء كان إيمينونو أو حتى خلينا نقول بشكتاش، كمان ممكن من منطقة استينيا اللي هو ساحل استينيا، من أي مكان من هدول الأماكن ممكن توصل، حتى بيبك كمان في باخرات أو عبارات توصل لهذا المكان. راح احط لكم انا الاوقات تبع العوده، تبع الذهاب راح تلاقوها موجوده بالمحطات اللي حكيت عنها في اسكودار او غيره يعني، لكن موجود مواصلات لهذا المكان سهله جدا من خلال العبارات، بالاضافه كمان انه في باصات بتطلع من منطقه بايكوز او منطقه اسكودار بالطرف الاسيوي. أنا حاليا موجود في بازار اسمه باشا باهتشي في منطقة بايكوز. زي ما انتم شايفين البازار اشي رهيب جدا، واسعاره بصراحة معقولة، نفس البازارات اللي بتصير بالطرف الأوروبي بالعادة، ولكن اللي حبيته انه مش مزدحم جدا. ما بعرف اذا بعد العصر راح يكون في ازدحام، ولكن بشكل عام بتلاقي كل شيء بدك اياه من احتياجات، يعني خضار، ملابس، اكسسوار، كل شيء بدك اياه راح تلاقيه موجود. نعم حجابي كيفك؟ اي والله. عربي اليوم؟ عربي سوري. على راسي حبيبي. الله يسلمك. الله يسعد قلبك حبيبي، الله يخليك.
على راسي. بالنسبه للناس اللي بتحب المشتريات، طبعا السوق اللي زرناه قبل شوي ممكن تزوره خلال زيارتك للطرف الاسيوي يوم الخميس، وتحديدا لمنطقه بيكوز. موجود فيه كل شيء ممكن تتخيلوه باسعار منافسه جدا، وممكن كمان انكم تفاصلوا. يعني انا من وجهه نظري السوق بيستحق الزياره بكل صراحه. بالاضافه كمان للاماكن اللي صورناها، الناس بتحب السمك. خليني احكي اكثر من الاسعار اللي صورتها في فيديو السمك عندي على القناه، لكن ممكن انك تاكل هون لو مش فارق معك السعر كثير، وانك تاكل شيء نظيف وفي موقع خلينا نحكي على البحر دايركت. واخر مكان راح نزوره بهذا الفيديو واللي هي تل العرائس. تل العرائس موجود في منطقة تشاملجا التابعة لاسكودار. هاي المنطقة تعتبر واحدة من أعلى الأماكن في إسطنبول، والإطلالة فيها جميلة جدا وتستحق الزيارة تحديدا في وقت الغروب. أغلب الناس بتيجي صراحة صباحا وظهرا، ولكن الأفضل إنك تيجي لهذا المكان في فترة العصر وما بعد ذلك لحتى تشوف الغروب من هذا المكان. جميل جدا بكل صراحة يعني. فأنا شخصيا دائما بأنصح بزيارة هذه المنطقة، ولكن زي ما حكيت بعد العصر. اوكي. بالاضافه لانه موجود فيها الاطلال الرائع، موجود طبعا جامعه تشاملجا اللي هو اكبر جامع في تركيا، بالاضافه كمان لبرج الاذاعه والتلفزيون اللي تم افتتاحه قبل عده اشهر. هذا البرج اللي فيه اطلاله جميله جدا من الاعلى، واللي هي اعلى اطلاله موجوده في تركيا حاليا. تمام. والبعض يتحدث على انه هي اعلى اطلاله في اوروبا. تمام. ادخليه البرج طبعا 120 ليره، ان شاء الله راح نعمل له فيديو مفصل فيما بعد. لكن خلينا نقول انه تشاملجا بشكل عام بما فيها تل العرائس، جامعة تشاملجا، برج الإذاعة تستحق الزيارة بكل معنى الكلمة. وبهيك بكون وصلت لنهاية الفيديو. بتمنى يكون الفيديو عجبكم. أكيد راح أرجع وأذكر قناة أبو فهد، الناس اللي حابة تشوف المعيشة والحياة في تركيا على أصولها، ونصائح ممتازة جدا على قناة إيجار، شراء، كل مدارس. لهيك قناة أبو فهد بالوصف، اعملوا له اشتراك بالقناة واحكي له من طرفي. وعموما إن شاء الله نشوفكم الأسبوع الجاي فيديو جديد. لا تنسوا الاشتراك بالقناة، تعملوا لايك للفيديو، تنشروا الفيديو بكل مكان. سلام.